خوان السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى خوتي تكونوا بخير وعلى خير. ترحبوا بالناس اللي تحقوا بالقناه جداد، وتنشكركم على الدعم واللي لايك. بالنسبه للكانتيه ديال اليوم اخوتي، راه دخلت مطوكله. دوماج راه على باز اللي حطينا راه ما جاتناش. العواده اللي لعبنا راه ما جاوناش. اي بقى لنا لو كانز هو اللي كاين طوكال. ها هو حطيتو لكم هنا دوزيام. بالنسبه لو نيميرو 13 اخوتي، راه قلت لكم اتونسيون من لو 13. اتونسيون من لو 13. وراه جا لو 13 فعلا، راه جا في ثلاثه الاولين. بالنسبه للكانتي ديال العشاء خوتي، راه عندنا لي شوفو اللي عندنا هما هادو: 11 1 6 15 4. هما العواده اللي تيبانو ليا خوتي مزيانين. الا بغيتو تلعبوهم الله يسهل عليكم. هذا كانتي ديال رينيون 4 كورس 7 22 11 2020. بالنسبه للكورسه ديال غدا خوتي، راه عندنا كورسه ديال الاتلي كوردا اغوش 14 بارطون. ديبار مع 53 دقيقة. هذه الكورسة ديال لو 23 11 2020 كرون بيست. بري ديالها 67,000 أورو، 2700 متر. عندنا خوتي على النيميرو 1 جون ميشيل بازير، عندو 5 ديال لي كورس ديال الكانتي، 0 فيكتوار ووحدة بلاصي. ديال ويتيام في الكورسة الأخرى، تيدير في المسافة دقيقة 12 و 9 مديفيري لي كات. و تيبقى خوتي هاد بازير راه ديما 5 بلاص. لو نيميرو 1 غادي يقلب 5. بالنسبة لو نيميرو 2 عندنا دومان مال دو سيزون 6 الكورسة الأخرى، 4 دي كورس ديال كانتي، 0 فيكتوار وحدة بلاصي. تيدير في المسافة دقيقة 13 و 2 مديفيري لي بوستيريور. راه مديفيري لي بوستيريور. و تيبقى خوتي لو 2 راه مزيان. بالنسبة لو نيميرو 3 جيرو اونغر دنافون، دير الكورسة الأخرى في المونتي ديسكاليفا فيها في 2725. تيدير دقيقة و14 و5 مديفيري لي بوستيريور. راه مديفيري لي كات. و تيبقى لو 3 خوتي راه مزيان. ندو 29 كورسة كانتي، 4 فيكتوار و 6 بلاصي. لوحو 5 اخوتي. بالنسبة لو نيميرو 4 فرانك نيفال مال سيزون، دير في المسافة دقيقة 12 و 9 في 2700، 5 بلاص الكورسة الأخرى. عندو 5 دي كورس ديال الكانتي، 0 فيكتوار و 2 بلاصي. و تيبقى لو 4 اخوتي راه مزيان يتلعب اخوتي لو 4. لو 5 دير سوار اونغر ويتون، دقيقة 13 و 8 تيدير في المسافة. كاينش مديفيري، جا بروميان. الكورسة الأخرى جي فيها 7 23 كورسة ديال الكانتي، 0 فيكتوار و 13 بلاصي. و تيبقى لو 5 اخوتي راه مزيان اللي بغا يلعبو 5. لو 6 نون بيزير اونغر 7 دير في الكورسة الأخرى 0 15 الكورسة ديال الكانتي، 3 فيكتوار و 4 بلاصي. تيدير في المسافة دقيقة 12 و 5. تيبقى لو 6 اخوتي راه مزيان. بالنسبة لو نيميرو 7 دروكس اونغر 7 دقيقة 14 تيدير في المسافة و 2. ما كانش مديفيري، جا 7 و جا 8 في هاديك 2700. و يبقى لو 7 اخوتي غدا راه مديفيري. يبقى يبغي يلعبو في لاباز راه يتلعب اخوتي في لاباز. دير 4 بلاص في الكورسة الأخرى، عندو 9 كورسة د الكانتي و 3 فيكتوار و 4 بلاصي. تيبقى لو 7 اخوتي راه مزيان. لو 8 اخوتي لو بورجوا في مي سيزون، دقيقة 14 5 ديسكاليفي الكورسة الأخرى، ديفيري لي 4 جات 8. هاد الكورسة ديال اتلي 18 كورسة ديال الكانتي، 0 فيكتوار و 3 بلاصي. و تبقى 5 بلاص. لو 9 بيكاريت مال 7 دقيقة 13 و 7 تيدير في المسافة في البري كبير، جي 4. الكورسة الأخرى جا 3 بدقيقة 13 و 7
13 الكورسة ديال كانتي 4 فيكتوار و5 بلاصي، و تيبقى لينا اخوتي راه مزيان. لو 10 اخوتي كونغار اونغ دو 8 طون دقيقة 13 و 2 تيدير في المسافة مديفيري ضد راه ما مديفيريش، تيدير المونطي. هاد لو 10 اخوتي راه غادي ندير ليه انا الخوال اللي بغا يلعبو يلعبو سانكيام، انا ما غاديش نلعبو. لو 11 فيروا اونغ دو 8 طون دقيقة 12 9 دير زيرو في الكورسة الاخرى في 2750 متر دقيقة 12 و 9 نديفيري لي كات بدا نديفيري و نخليو سانكيام بلاص. فرونك اوغري ما مديفيريش لي بيي، عندو ويتيام في الكورسة الاخرى تيدير دقيقة 28. جي اونزيام يبقى لو 12 غادي يبقى سانكيام ولو 13 اخوتي ايريك رافان راه هو الطوب في هاد العوادة تيبان ليا. دقيقة 13 7 بروميير كورسة الاخرى 2 كورسات، وحدة فيكتوار وحدة بلاصي، و تيبقى اخوتي لو 13 راه باز. 14 مسيو ابريفارد في 2007 دقيقة 13 3 0 في الكورسة الاخرى. 5 هاد لي كورس كانتي 2 فيكتوار و 2 بلاصي، و تيبقى لو 14 اخوتي راه مزيان. واخا ما حطيناش لي ويتشوفو اللي عندنا هما هادو اخوتي. بالنسبة للغدا عندنا 1 2 4 7 6 9 11 13 هادو هما العواد اللي تيبانو ليا اخوتي مزيانين. بالنسبة لاباز اللي عندنا 13 اكس توتال. بالنسبة للجيم اللي كانيون بلاصي و 4 اكس اللي بغا يجرب 13 يجرب، واللي بغا يجرب 4 يجرب. هادو راه بجوجهم تيبانو ليا غدا راه داخلين في لي 3 برومي. و التيرسي راه عندنا 13 7 اللي بغا يجرب 13 7 يجرب، اللي بغا يجرب 4 7 يجرب. و الكانتي هو هذا اخوتي 13 7 4 11 اكس توتال، و 13 7 4 2 اكس توتال، و 13 7 4 6 اكس توتال. ما تنساوش اخوتي ابوناو، بارطاجيو اخوتي القناة مع صحابكم، والله يجيبها سمينة، وتصبحوا على خير.